اليوم عندكم صح، ماشي اليوم. اليوم رانا هنا باش نعاونوا بيناتنا باش نديروا الريسك. ما نشوفوش واش معليش، ان شاء الله تربح البحر ونعاونوا كاع، وان شاء الله انت اللي تربح. Pourquoi pas؟ هذه هي، on sait jamais. كي تلعب الماتش تلقى ميسي ذاك النهار ما يلعب، كاين نهار ولا ما كان، تلقى واحد قاري يروح يجوز، ما كان والو، كان اللي ما خرجش اليوم الكوبي كاع شنو معاه. Donc اليوم concentrer على واش راكم نديرو، ما تخافوش، ما تسرعوش. عندكم 7. بصح ماشي واحد يدير هذه 300 وحده 400 وحده، تخير هو اللي بغيت وصغار بين 60 و 100، 60 ديرهم كاع، 60 ديرهم كاع 60. Bien sûr كاين عندنا 5 غرام dommage، c'est normal. هكذا ال concours هنا هذاك الخبز باش هو شنو يدير، parce que on vous a demandé كاع باش ديروا تصاور، شكون بين باللي تاعك باش ترى واحد اخر، وهنا كي تخدم العشية بالك تقطعهم، هذاك طرشتي فيهم، c'est pour طرشتي اول شي نعرف كنت نعرفهم كاع. صباح الخير الناس. نفهمك، انتم درتوا الشرط كاع هنا. و les moyens ديالكم، d'accord. الشيف هذا تقدر تورينا كيفاش يمشي؟ Exactement، فهمتك فهمتك، هذاك حوايج منطقية. Mon bon courage، de toute façon demi-finale. لا voilà، d'accord d'accord. منين من Alger؟ الجزلية. الله يبارك. العاصمة. قد عندك تجربة في الخبز؟ تجربة في الخبز 2008. 14 سنة. الحمد لله. الله يبارك. شاركت من قبل ولا أول مرة؟ شاركت كأس إفريقيا. ها؟ واش ديت؟ دينا الرابعة par équipe، ماشي بالواحد. الله يبارك. كنت وحدي نديها الأول. إيه سمع عطلوك، راهم يسمعوك ويزوا. معليش، يا ربي ينجحك هاد الخطرة في المسيرة، تربح المسيرة إن شاء الله. السلام عليكم. منين أنت متسابق منين؟ سكيكدة. أول مرة تدخل مسابقات كيما هذو ولا موالف؟ لا، المسابقة الأولى معاهم. أول مرة؟ لا، أول مرة. قد عندك تجربة في الخبز، خبرة؟ أنا عندي 15 سنة. الله يبارك، راكم تقريبا راكم متقاربين في السن، ربي يعاونك. صح. عبد النور، كلمة برك، كيف كانت البداية؟ البداية كانت هايلة. موفقة. موفقة إن شاء الله. إن شاء الله النهاية كاملة. إن شاء الله. بارك الله فيك. نشوفوا العفو résultat إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. ما شاء الله، أنت ثاني متسابقين. منين أنت؟ أنا كوشات عقريب. Oui، من زوج منا. إيه الله يبارك، ربي يعاونك. صح. ما كيف راه الدعوة لحد الان؟ ها؟ كيف راه الدعوة؟ هاي هايلة، هم جايبينها الجماعة. صالح ارواح، انا في القطب عند عبد النور العقري. السلام عليكم، صباح الخير. شوف شوف. مصطفى يجينا، انا في القطب عند العقري عبد النور العقري. هذه c'est l'application اللي ما l'application هذه ما نسيتش l'application. إيه ها. هذيك هاكد باه نديرونجيك. معليش. سقسي كنا المرحلة الأخطر في تحضير الخبز. المرحلة الاخطر. ايه يعني لو كان ما تجيش مليحة تتفسد الخبز. خلاص démarrage في ال pétrin ولا كان ما عجنتش مليح العجين ديالك او صعيب باش تريكيبيريه، بصح كي تكون عجنت مليح وغلطت في كاش حاجة ولا تقدر تعاود تغير. ايه تسمى المسألة نتاع العجين هي الأهم. ايه كيما البنيان. The preparation of dough is the most important things in the bakery. كل شيء. اروحوا باش نصوركم، ارواحوا ارواحوا. ما على باليش. تبسيمه. صحيح. منين انت؟ انا من Alger. الله يبارك، واش اسمك؟ عبد الرحمن. منين من Alger؟ منين من Alger؟ في من البيار. من البيار، خير الناس. لاباس الحمد لله، الله يخليك. ايه الله يبارك فيك استاذ، لاباس ولا خير؟ ولا هاي القهوة، هاي القهوة ولا كلش كاين. لاباس؟ ايه ما شاء الله. يا ودي اجبدها كذا برك، اجبدها. ها راه في الضوء، في الضوء، في الضوء ما يبانش. مازالت بركة، مازالت بركة، مازالت بركة. عرفتوا والله العالم عبد الحميد عبد يا روح دير لك فوتو معاه، روح. شدي عبد النور، شدوا مني. عبد الحميد دور، عبد الحميد دور، عبد النور حب يصور معاه. صحيح صحيح. يا روح منها حمو، روح. عبد النور صدق. هيا عبد الله كاش كرسي. ندخلوا داخل شو بعد يطلعوا. عبد النور، عبد النور. روح روح. ايش رايك؟ صافي بليزي. راك مليح. لاباس الحمد لله. كي راك طيب يطول في عمرك. شرفتنا، اهلا وسهلا. الله يكرمك. هذا كاع تايم اروح حميد، اروح عيد وروح اروح دقيقة، اروح دقيقة، اروح ادير معاه فوتو. خلاص شوف les candidats برك، شوف هاي روح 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 معليش. شوف candidat هما يجوا. روح زوج دقيقة برك، ما يروحش بزاف خويا. هذو les candidats تاع هذو les candidats. الجزائر، هذا من البرج، هذا من البرج، هذاك برج الجزائر، قول البرج. انيس انيس صور. سي خالد من هيه، خالد الصاف ابويا وراه انيس الصاف، سي حسن الصاف، هذا l'origine تاعو c'est مسيله، سيدي عيسى. هذا مسيله مسيله مسيله، وراح للصاف ابويا. راح الصاف. مسيله ولا تاع الصاف سقور. لا. سالوا فيه، سالوا فيه، معليش اروح يا بدر، معليش. ورا ابراهيم، اهلا ابراهيم. عبد النور. طيب عقريب هو صاحب. معنا طيب عقريب، صاحب عقريب المسيرة، اصلا خباز قديم. خباز قديم. كلمة برك بالمناسبة تاع المسابقة هذه. المسابقة هذه كيف المسابقة؟ شنو ان شاء الله. شكرا. عمي طيب وقتاش بديتوا بالضبط الخبز؟ 78 قالوا كنت بديتوا الخبز هذا 78 يا اخي، 79 ولا 78 normalement 79 الخبز هذا كنت بديت 79. قبل انا كي بديت كان عندي 78. بديتوا ذاك الوقت مع زغبه وكلش، ومن بعد طبق زغبه وانتم قعدتوا في الميدان هكذا ولا؟ بديتوا كيما معاكم زغبه ومن بعد هما سكروا. احكي لنا زغبه محمد. Oui. لا هو ولا محمد الله يرحمه. زغبه الله يرحمه. ربي يرحمه. يتبع الظروف مليحة. ايه وراحوا له الخدامين مليح نظن ذاك الوقت. كان الساسي ثاني يونسي معنا. ايه قالت احكي لنا شنو كان بديت، هضرها بها يديروا في الراديو، قال بدينا سنة 78. راح قول. تعطونا شوية dérangé مانيش نطمن. معليش. معليش قلت نهضر غير بداية كيما سنة. ياك ان شاء الله تجيبها ولا؟ ان شاء الله عمي رشيد. ربي يسترك. وش اسمك؟ بوقرة. بوقرة. ابراهيم. ابراهيم من المسيلة ولا منين؟ الله يبارك. وقتاش خدمت الخبز؟ بزاف. واش اني بزاف هذا؟ من الثورة ولا؟ من الثورة بشوية قدام. قداه في عمرك؟ قداه وقتاش زايد؟ 76 سنة. ما شاء الله. يسمى راك زايد في حوالي 46 هكذاك. هكذاك. ايه وقتاش بديت تخدم الخبز؟ زايد 46. الله يبارك. 46. الله يبارك. ايه وقتاش بديت تخدم الخبز؟ نحط نحوس انا في ال TP تاعو ما قدمش الصباح، لقيت قدام فرحان في بوسعاده. ها؟ قدام فرحان برك، انا في ال TP ما عندي هنا. Oui هذوك هات تعطيهم لنا. تاع l'entrée كذا نعطيهم لك. قول. قدام فرحان برك. ايه الله يبارك، تواريخ. ايه باش نشوفوا برك واحدة برك. هكذا برك. ايه 45. زيد 46 زيد 46 46 3 ماي. عنده مش فرحات. بديت عنده. بديت عنده بعد جيت طيبة قريب العيد قبلوه. ايه بالعيد والزموري وبن يحيى قبلوه قبل فرحات. فرحات كان فرنسا. كي جا فرنسا دار الكوش هذيك المساعدة. ووقتاش خدمت عند عقريب؟ عقريب عندي بزاف اللي خدمت عنده. عقريب بدا ب 78. 78. اه. الثمانينات هكذاك. ثمانينات. ثمانينات. الله يبارك. وانت من عند من تعلمت الخبز؟ ايه. عند فرحات، ميزان تاع السلسلة ما كانش ميزان تاع السلسلة. ايه. والخمير ربوه عندنا. ما ربوهاش من نعطيها. ايه. ربوه عندنا. اليوم اخي اليوم ان شاء الله راح يكرموك. نعم. لا يكرموك ان شاء الله. يعطيك الصحة. صالح وجد روحه. طيب والله. هذا خدام هايل هذا. هذو هما اللي ابراهيم بوقرام، عزمك عبد الحميد، عودي كمال، كرشه صالح، هذو خدموا عندي. كلاني عبد النور كلاني. هذو من بكري باش توصل الله يبارك. عبد النور خليك بيك واحد تحت. وش نسموها هذه؟ هذه راك تخدم بها وش يسموها؟ pâte complète. خبز كامل هذا. ايه. Is also really important because the rest perform the testing of taste. Yeah. هبطي مالها، هبط فوق. نشكر الخبازين هذو اللي كانوا يخدموا عندنا، اللي لباو تعبوا وجاو. ونشكروا الجميع ان شاء الله اللي راهم حضروا معنا، يعطيكم الصحة. ونشكر بزاف بوي هو اللي كان السبب تاع هذا الشيء، الحمد لله. هات لي كانوا بيعطي لهم ابراهيم، هات لم ابراهيم تعطي له هذا الكادو، هذا ابراهيم هذا تقدير وامل من عندك انت ابراهيم ان شاء الله. اول قنطار هو اللي خدمة ما تهمش. يعطيك الصحة. هاي 30 سنة واسألوه إذا كنت سلمها والله يعني معناها تمشيناه، وهذه هي اللي تخلي العامل عند يقعد عنده ويطول. بارك الله فيك، بارك الله فيك. محمد شوف عندنا شي يسمع. سمعنا سي عبد الحميد، عرفتوا شو الحال؟ وضعنا في فضلنا اللي وطناه في المسيلة. عنده 50 مسيلة، 50 عام. فضلك انت قعدت في المسيلة. جا خدام عجبته المسيلة قعد هنا وكل شيء دار هنا وكثر خيره ويعطيه الصحة. بارك الله فيك، هاي يعطيك الصحة. وديدي ancien كان صغير تربى عنده. بدا boulanger وخلص boulanger. خلص boulanger. بدا عندنا وقعد عندنا. مرحبا روح. C'est bon. كيف هذا حمو، كيف شكون هذا؟ ما كانش صالح، ما كانش صالح. هذا عنده 22 سنة خدمة، او مازال ومازال يخدم، مازال. هاي شفت التلفزيون شد عليه، دير مع الصورة، دير مع الصورة، دير مع الصورة. عبد النور محمد محمد هذه هذه صور معاهم، روح صور صور. هاي c'est bon. مدير التجارة يشارك معاك في التكريم. مدير التجارة يشاركوا في التكريم. السيد رئيس مصلحة. هاي هذا مدير التجارة، هذا من عم تعرفه. ربي يطول في عمرك ان شاء الله. مازالت بركة، مازالت بركة. ربي يطول في عمره ان شاء الله. سيد المدير ممكن كلمة برك بالمناسبة. سيد المدير. كلمة بالمناسبة. بالمناسبة نشكر المقيمين على هذا التكريم، وإن شاء الله يطلبوا من رب العالمين طول العمر الأب الواحد اللي هو يعني مؤسس للمشروع. نتمنى إن شاء الله يعني مواصلة جهود من طرف الابن، يعني كامل العائلة قائمة على هذا النشاط اللي راه يعني نشاط مهم جدا الخبازة، وان شاء الله يعني هذه الحرفة هذه المهنة يعني تتواصل ان شاء الله، يعني حرفه مشرفة حرفه نبيلة، والولاية كامل يعني تستفاد من هذا النشاط هذه الخدمة اللي راهي خدمة عموميه هامة. ونشكر جميع الحضور اللي شاركوا في هذا الحفل، الاتحاد التجار سي زهير اللي راه مشرف على الحفل هذا نشكره كذلك. مدير وجودكم اليوم هو دعم مثل وجودنا ان شاء الله راه يعني دعم لهذا النشاط، وان شاء الله كامل الخبازين يعني يتحدوا ويكونوا يعني في مستوى الخدمة، ويكونوا كذلك في المستوى المطلوب لدى المستهلك من حيث الخدمة المقدمة، من حيث النوعية، الجودة، الخبز، انواع الخبز كامل اللي راه يعني يعرض للاستهلاك. وشكرا للجميع. بارك الله فيك. بارك الله فيك. كاين محمد حبيب. أنا يعني عبد الحميد عامل عند قريب، يعني بارك الله فيك. أنا عندي شرف وعندي يعني فرحني بهذا التكريم هذايا، يعني وإنسان لاباس به، قايم بالواجب نتاعو، بالعمل نتاعو، بالنشاط نتاعو، وراه يدعم يعني ما شاء الله، ويدعم ثاني في الجيل اللي راه جاي إن شاء الله، يعني بارك الله فيك. وقتاش بديت تخدم هنا؟ عندي في 97. الله يبارك فيك. حتى 2010. اي ما شاء الله. نعم يعني وتربوا عليا جيل يعني نتاع عمال. سما انت ساهمت في تكوين جيل. نعم والله غير خدموا وخرجوا يعني ما شاء الله. وانت منين تعلمتها اصلا؟ أنا تعلمتها ثاني من عند. وشكون اللي تعلمت من عنده؟ عندي وقت. هي قول لي بها هذا تكريم ثاني للناس اللي علموك. نعم بارك الله فيهم، ثاني تكرمت من عندهم، يعني تعلمت من عندهم من السبعينات. وين؟ من السبعينات في العاصمة، في بليده، في الله يبارك. نعم في العاصمة خدمت 10 سنين، في بليده ثاني خدمت 7 سنين، هنا عنده خدمت 13 سنة، يعني ما شاء الله. وتقاعدت ولا زدت كملت في جهة اخرى؟ دوك راني متقاعد. الله من طرف النشاط نتاعي نتاع المخبزه. الله يبارك. المهم ربي يفرحك. الله يسلمك يبارك فيكم. وعبد النور ثاني ان شاء الله نتمناو له المزيد ان شاء الله لقدام. راه على الطريق الصحيح. الله يبارك والله ما شاء الله، وراه يدعم وراه ينشط وراه ثاني ينشط في الجيل اللي راه جاي ان شاء الله. وان شاء الله المؤسسة كل اللي عندها عمال كيما انتوما وغيركم تفكر في هذا التكريمات. نعم النشاط هذا، وانا يعني والله غير فارح، ما كنتش نستناه، ومثل عبد النور ما كانش فرح، كان في المستوى يعني ما فيهاش العمل اللي كنا قايمين به، وانا ثاني كنت والله متهلي يعني في النشاط نتاعي. بارك الله فيك، شكرا. ان شاء الله. رئيس الصيفي قال لك شكون اللي تمنيتو يكون معاك في هذه اللحظة دوك؟ شكون اللي تمنيت يكون معاك دوك في اللحظة هذه؟ امي ولا n'importe، يعني اللي يجي في راسك. حس انا راه كيسمى راه موجود. الله يبارك، ربي يتم بكم. هيا طيب انا عبد النور. ربي يخليكم بعضكم ان شاء الله.